بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في سلسلة مخارج أصوات حروف الكلام، وهي عبارة عن مجموعة من الفيديوهات القصيرة التي تتناول كيفية إخراج أصوات حروف الكلام. إن شاء الله اليوم الفيديو الذي سوف نتناوله هو فيديو صوت الدال، كيف نخرج صوت الدال من مخرجه الصحيح. يفضل عند تدريب الطفل أو الطالب الحلقة الأولى أن يعرف الطالب شكل حرف صوت الدال. نقوم بعرض مجموعة من البطاقات التي بها صوت الدال، ونطلب من الطفل أو الطالب أن يشير إلى صوت بطاقة حرف الدال عند سماعه. كذلك يمكننا أن نطلب من الطالب أن يختار بطاقة حرف الدال من بين عدة بطاقات للحروف. يبقى الهدف إن شاء الله الذي سوف نتناوله اليوم أن ينطق الفرد صوت الدال أثناء الحديث التلقائي نطقا صحيحا. أول خطوة هنشتغل عليها أن يخرج الطالب صوت الدال من مخرجه الصحيح مفردا، وصوت الدال يخرج من أعلى طرف اللسان ومقدمة سقف الحلق، يشترك معه الطاء والتاء. صوت الدال يخرج من أعلى طرف اللسان ومقدمة سقف الحلق. نشير إلى علامة مخرج الدال دا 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 دا. يفضل التدريب يكون أمام المرآة كي يشاهد الفرد وضع أعضاء النطق عند نطق صوت الدال. دا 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 دا. كذلك يمكننا تدريب الفرد على إحساس الذبذبة عند أسفل الذقن عند نطق صوت الدال. د د. عند وضعك الأصبع السبابة أسفل الذقن سوف تشعر بالذبذبة عند نطق صوت الدال. د د د د. من ثم نقوم بتشكيل صوت الدال عند إخراجه مفردا بصورة صحيحة. نقوم بتشكيله بالحركات الطويلة والقصيرة كي يساعدنا على نطق الصوت في أي موضع من الكلمة بصورة صحيحة. قد نجد بعض الأفراد يستطيعون أن ينطقوا صوت الدال مفردا، وعند وضعه في كلمة لا يستطيع نطقه نطقا صحيحا، أو نجده ينطقه في أول الكلمة أو وسط الكلمة أو آخرها بصورة صحيحة، يعني ينطقها في موضع معين ولا يستطيع نطقها في موضع معين. فنقوم بعملية تشكيل الصوت بالحركات القصيرة والطويلة، وهذا يساعدنا أن يستطيع الفرد أن ينطقه في أي موضع من الكلمة. ثم نقوم بعد ذلك بوضع، نتدرب الآن على نطق صوت الدال بالحركات القصيرة. دا دي دو. مرة أخرى دا دي دو بالحركات الطويلة. دا دي دو دا دي دو. ثم نقوم بعد ذلك بوضع الصوت في مقاطع صوتية. ثم بعد ذلك ندرب الفرد أو الطفل على نطق صوت الدال في أول الكلمة.
دل ياء. دب، دبلة، دودة، دم، دمام، دليل، ديك، دبابة، دجاجة، دمشق، دوم، دوام، درهم، دولة، دولة، دار. ثم نقوم بتدريب الفرد على نطق صوت الدال في وسط الكلمة. خديجة، سجادة، غادة، فريدة، حديدة، جديدة، سعيدة، هدى، بدلة، فدان، كندا، هندي، مداح. والآن نتدرب على نطق صوت الدال في آخر الكلمة. ولد، خالد، عيد، جديد، سعيد، حديد، وليد، شديد، مدريد، جيد، شهيد. نلاحظ أننا نقوم بتقسيم الكلمة إلى مقاطع صوتية والتشديد على نهاية كل مقطع، وذلك يساعدنا على التغلب على الحذف أو الإبدال. كذلك يفضل التدريب أمام المرآة كي يشاهد الفرد أو الطالب حركة أعضاء النطق وموضعها عند نطق الصوت. الآن نتدرب على نطق صوت الدال في جملة. توجد فنادق جديدة في دبي. درج سعاد به دبابيس. الحرب شديدة في دمشق. كسبت العديد من الدراهم. عادل مدرب في النادي. تذهب نادية إلى المدرسة. وآخر هدف نقوم بتعميم النطق الصحيح لصوت الدال، أي ينطق الطالب أو الفرد صوت الدال أثناء الحديث التلقائي بصورة صحيحة، وذلك عن طريق إجراء حوار مع الفرد أو الطالب يتضمن صوت الدال أو قراءة قطعة قصيرة تتضمن صوت الدال. كان معكم محمود السيد أحمد، أخصائي النطق والتخاطب. للتواصل 00968 982 4079. شكرا لكم، وإن شاء الله نلتقي في فيديو آخر.